فاضي فاضي فاضي. هاتي مايه ثاني، هاتي مايه، ادري مايه، ادري مايه. هذا شو نصيب كيف تجيب له هذا كلاب. لا لا كيف ما ينفعش. ايوه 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 ايوه. بس اصبع. خلص خلص. مايه ثاني، مايه ثاني، مية ثاني خلاص. ماشي يا جبانه يا جبانه. عبيت عبيت الدنيا خلاص. انا وقع. هيك يا كلاب رح تمسك معي حالي انا كلاب. يا باطل لك يا باطل، عليك زدت عليك زدت، جيبوا لي مي. انا بجيب لك مي نصيف، انا الوحيدة اللي ساعدتك. يا شيخ. طب يلا. بس والله لا خلص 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 يا اخوان، صار اصابات. اذا رحمه بتعطيه ما بدك تاكليها ليلى ما رح تنامي. رحمتي معاك. خلص خلص يا اخوان خلص. وقعت تتزحلق. انا وقعت تكسرت. وانا اصبعي مش قادر. وحيد كلهم علي وحيد، مش حسيبه لا. بس نادي علي انا. لا، اثنين مش معك. انت اثنين وواحد، مين معي؟ حدا يعملها لي. نصيف رح لا تمرض. مش طرطش. خلص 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 خلص. كانت عفوية هلا صارت. لا اصحاب ما لقت. اصحاب. محمد يلا. اصبع قديش مش محمد قادر. يلا. رامي ماشي. انا بمرض. قرب يا خلينا بالميات عشان ما بعد. نصيف. طب شالحين المايكات انتو؟ حالك. شالح المايك تبعك. المايك المايك. عمو من هلا يعني بدي اتدخل مع نصيف، بدي ياكلها معه من مين ما غير كان يكون. من غيرها من غيرها. مين ما كان من غيرها من غيرها. باسل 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 باسل. على واحد شو؟ تعال عيط. انا بصراحة هيك حاسس حالي ولد، حاسس حالي ولد، انا حاسس حالي ولد باسل. حاسس حالي ايه؟ فوت مع نصيب اثنين على اثنين. مش صاحبك؟ طبعا صح، بس انا مش قادر، خايف بديش باصبعي مش قادر. كرماله مش صاحبك؟ اوعى توقع. انا عمي يا زلمة انت ضروري تحمل. مش لا اعطيني المايك يلا. ويدخل محمد رمضان. كاميرا كاميرا. يلا محمد يلا اعطيني التيشيرت. واحد سيبه سيبه سيبه. واحد واحد. انا روح رياضية على فكرة، روح رياضية. لك لا لا ما بطلع العب. هيا سكرت. رحمة رحمة هذا فيه مايك نصيب. ويتدخل محمود شكري ومحمد رمضان نصيب. ويدخل محمد رمضان بقوة. اثنين اجوا عليهم مي. حاولوا تنتبهوا انتبهوا انتبهوا يعني. يدخل محمد رمضان بقوة وبإنتين ماي ويولع الجو. لا فات محمد رمضان لحظة شوي. غرق شكري يا نصيب محمد. ومحمد محمود شكري غير مبلل أنت فاشل، وباسل غير مبلل أنت فاشل. نصيف ومحمد رمضان نصيف بعد في إنتين. نصيف أنت ما غرقتهم نصيف. نصيف تذكر إنه أنت لا ما انتوا غرقتهم. بتستسلموا بسرعة يا شباب. لا مستسلمين. نصيف. انت بتهدي؟ نصيب شو عنده خسران. محمد دير بالك ألين بدها ترشك بالمي. سأل نصيف. لا ورحمة بابا. نصيف اتذكر انه هن ما تبللوا بس انت مبليت. نصيب تحرش فيهم هم كانوا يمين. لانه بللوه واحنا ما ساعدناه. شو بدك فيه؟ ما تحطيه، وش ناطر ويلا. بس كلها تحرش هذه. قص على هذه قص. ليش انا الوحيدة اللي كنت عم بعطيه مي، ثلاثة عليه مسكون. قلنا انت قصدك طيب. عزوز. عزوز فوت ولا لا؟ عزوز اللي صار؟ عزوز اللي صار؟ اللي صار؟ اللي صار؟ اللي صار؟ برد موت. زينة زينة زينة، يلا. لانه انا اخذت مكان ميرال، لانه ميرال اخذت مكاني. وانا مش مشكلة. sorry انا بس يكون حدا معي 2 على 1. انت يا حبيبي بعمرك ما تهجم على اثنين انت لوحدك. انا قد الوضع. انا معه مش لحالي. ايه كنت ليه ما طلعت معه؟ انا بعرفش بس ايه لانه هو كان طلع هجم علي بالبنين. طلعت فجأة لقيته بس هيك. الشطات وين يا جماعة؟ خليكم وين رايحين؟ ليش خفتوا طيب؟ هو اللي انسحب. ما انسحب نصيب. انا انسحب هيك كلمة رجال انسحب خلص. الا اذا بتعدوا حالكم مش رجال غير موضوع. حبيبي حبيبي انا هيني قاعد هون بارض المعركة، تعال انت بدك. انا معك ما بيعني لي موضوعك، يعني انت كلك بتعني لي. انا موضوعي مع نصيب حليته حليته. طيب طيب شباب. شكري ورامي جبنة، شكري ورامي جبنة، شكري ورامي جبنة، شكري ورمضان جبان. لا خلينا نطرش. صار هو صحيح نصيب جاء فتح الباب عليك. هذا اول تحرك. الشطات وين يا جماعة؟ انا في المعركة بين الرجال. يا جماعة جيبي له منشفة، جيبي له رح اجيب لك منشفة. جبتي له منشفة؟ حاله الحق عليه، ماني رايج عليه. الشاطر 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 على الارض. فوت لك ليش جردوش. صراحة فكرت في رجال بالقميص. ما في حدا يا شباب، فايت لحالي. والله ما كلمت. اثنين على بطل. ما كلمتني حسين، ما كلمني. انت ما سمعتيني يوم كنت لازم فوتي البيت. شكري ورامي لكان نكلم حسين بس. فوت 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 البيت. انا دائما بنصاب. لا تشوفي. انا احسك اياها هلا. لا تشوفوا، لا تشوفوا، لا تشوفوا، لا تشوفوا باسل، لا تشوفوا باسل. بس وقعته زي وقعتي. احمد ما ادري سر السالفة. لا سر الموضوع ترى. لا ليش يخلوا كلهم على نصيف؟ انا اعطيته مي. وانا مع نصيف كنت انا بس. ايه ايه مع نصيف، بس ما اعطيته مي، انا اعطيته مي. بس نصيف المي انتم هلا عرفتي انا حملت شكري وبعته، انا حملت رامي. وانا حملت رامي وبعته، انا ما كنتش عارف شو القصة اصلا، ما بعدين لما نزلنا ما لقينا حدا، هربوا. طيب بصير في تعادل، كل واحد فيكم نادي المي وكبها على حاله. انبسطت على القصة. لسه في بس حرام ما يصير. شنو هو؟ عندكم بسطة يا حيوانات؟ هذا بسطة. شوفي شوفي. لا لا عادي عادي حبيبي، انا حجمع. انت جيب الديك ثانية، انت جيب الفوطة. انا ما بعرفش انا اعمل فوطة. ولا انا. في ايه يا حول؟ هاتي راح. مش حاعمل فوطة. مازح هيدا. من حبيبي انا اللي بقرب علي بسناني. في عالم تاخذها شخصية، انا اذا حدا لعب معي هيك ولا صوت. ليك ليك في عالم تاخذها شخصية. قد ما كان. اقعد اقعد في عالم تاخذها شخصية. بلا هات بلا هات. ايش بيك يا رامي؟ ايش بيك؟ مضروب؟ انضربت؟ انضربت؟ شو بصير؟ عم تمزح لو انا اذا حدا مزح معي هيك حطني بالارض وكب علي مي بكسر الدنيا. روح هات لي مي المطبخ. حط مي. روح هات لي مي. بتاكل اسنانك اليوم. اسنانه اسنانه. يلا لا والله انا ما بتحمل. يلا يلا. عصير زيتون. بزعل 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 عن جد، ما حلو ما حلو، مش عم بقول انت او حدا معين، في عالم انتبه صراحة ما تفتحوا نزاعات. ما يقدر ما يقدر شو اسوي؟ طلع الهوى الغربي. بالنار اليوم. عم نلعب يا ريان. والله انا كان بودي بصراحة، بس ما يا جماعة. لعبت بالنار اليوم وحسابي معك. صفي بعد prime بس. بعد. اسمع اسمع، تيجوا نعمل دوري. بس كرمالك. نصيف نصيف ابو الياس. دوري بس نصيف. فوق فوق فوق. نصيف انا عملتكم لعبة العاب مائية بس نصيد اللي جاي. بس فوق العاب مائية. الله عن جد صح، حلوة والله. انت بس عيط لك نزلت، ليش عيط لك؟ ليش نزلت؟ حطيت لي العكروت. ما تبلي هلمتنا يا ناصي. شو حطيت لك؟ هذا اللي سب سبري سب على الهوا هذا. وقعت وقعت. حطيت الشمس على الفركش. وقعت. انا ما انتبهت له بوم خزقته. معكم فيه بس في حدا قطشه. انا قطشت. راني قطشته كمان مرة ثانية. الله يعطيك العافية. ما انتبهت له. كان بدي فركش، حطيت لي تشريب قطشتيه. لا. يعني ايش مش فاهم يعني ايش ما حط سلك عشان تطيحون انت لما تجون. والله مو هيك. هو كاب اول بالون ما اجى. خيبت ظنك صح؟ والله انا دخلت على المعركة بس والله حياة الله. شو؟ شو؟ وين البلوعه بس انا عم بجيب هربوا لنا؟ بلالين بلالين؟ اه؟ عم تمزح. وينهم؟ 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 وحياة امي بنيم حدا فيكم الليل انا وينهم؟ وين؟ شو بدك تلعب يعني؟ انا بدي انا بدي انا بدي وين البلوعه؟ انا بدي بس استعملنا هدول شيل الحمام روح. بلالين؟ شرفك؟ بعرف اذا خلصهم كلهم. نصيف نصيف ضل بلالين؟ حبيبي بالممسحه بفتح ما في بلوعه. لا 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 هلا بقول لك انا شو بنعمل. خلص خليك. بس نصيف تذكر ان محمد رمضان ما عمل شيء. لك رحمة؟ رحمة؟ ايه ما عملت شيء. انا؟ عم اقول لك محمد صاحبك. انا هيني واقف، هيني واقف اللي بده يلا. رحمة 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 بحكي معك. تقويم علي؟ تصبحوا على خير يا حيوانات. انا هين واقف يا جماعة، اللي بده يلعب يلا. يا حيوانات. يا حوش. كلهم خايفين، شو بدي اسوي لكم؟ يا محمد جبن. جيب لي السطلة please. والله ما بجيب لك اياها. يا جماعة قوموا أنا ما ناموا، سويت بكرة في إشي. عندنا prime الساعة 3. امزح يا الله خلاص. 3 عندنا prime بكرة، قوموا. ابو الياس لازم ننظم هيدا على لعبة طريق زي هيك. أستراليا، 3. انا وياك بنفس الفريق لو سمحت. 1:30. بجد خلي يا بس رانيا، اشياء بجد. نشفي بيها. Bonne nuit. خلص روح ناصف يلا. ساعة عم بيقول لك جيب لي مي، جيب لي ايه مي. لم هدول يا ناصيف، هاتي لم هدول. انا بتسلى متحركش فيكم، بتسلى يعني. ناصيف كل مرة بتحركش بتاكل قتلة بتريت على طب العجب. okay ما قبلان، انا قبلان. العصر. كم يوم بتحركش بباص؟ يا زينة شو هيدا؟ قبل كم يوم هذا رجال؟ فيك انت محمد رمضان. عن جد برات البيت عامل لك عنتر. فعلا. بتمشى وبتغندر. انا بيقول لك جسمه مكسر اخر شيء اما ينام. اخ زينة. لك يا رحمة ليه ما جبتي السطل؟ جسمي مكسر. okay بس نعمل دوري ساعتها بنعرف. نعمل دوري مين؟ هلا انتوا اثنين علي ما يعني. انت تحركشت باثنين يا حبيبي، مش اثنين اجوا عليك. حبيبي انا ابو ضاي بتفوت باثنين، بس اثنين يفوتوا فيني مشكلة. شو هالشعر هاد؟ روح ظبط شكلك، روح. بعد عن الشر خليلي. مثل طالع من البلوعة نصيف. ثاني بالون، ثالث. عشان شوفي شكله. كلهم عليك. عشان شوفي شكله شو. خلاص بدنا نقيم المي. ما تشيل مي خلص، ما رح ينشالوا بدهم سطل، شيل هو الوسخ. هلا بنجيب مجرود، اسمع. جيب المجرود يلا. كثير قصص يعني. لا انا مش قصص. بدنا نعرف مين البوط اللي عرفت عرفت دلوقتي الموضوع. خلص انا وياك وشكري من هلا، صرت 2 على 1. انا مش مع ولا بوط. لا دقيقة دقيقة، شو في شو والله اللي بيحكي مع لما نصيف. 2 على 1 بقى 3 على شو في شو في؟ انا ما عملت شيء، انا ما عملت شيء، انا ضليت واقف استنى. محمد دقيقة شوي. شو خايف يعني؟ لا انا هيني ها ها اللي بده يلعب يلا. لا. ها اوعى حدا يتفلسف. ها لا حبيبي هلا هيك رح انشف. ما حدش يتفلسف هون. اصلا معروفين، معروفين الاحزاب، معروفين الاحزاب هون كيف مقسومة، معروفين حط معروفين. هاد تحت هاي. وين مبين الاحزاب؟ معلم نحن مش جايين نعمل احزاب مع بعض يا شباب، نحن جايين كلنا نكون اصحاب. خلص فوتوا ناموا. ريان انت فاهم الدنيا غلط. والله يعني بحييك انا. نمرودين؟ نمرودين. جمع نمرود نمريد على فكرة. لا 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 تمسكها. انت بتعرف شكلك انت نمرود كبير لانك. انا نمرود كبير. انت مريض. خلص كبها هون، حطها هون، تكيها على اي مكان. تمام. تخلى عن نص. ميرو كيف؟ على فكرة احكي لك شغله، اسمع طلع علي طلع علي، انا بكره هاي الشغلات. فهمت؟ بعبيك مي من فوق لتحت هلا، ولا تتفلسفي ولا بكلمه. ايه يعني ما ما هي عم تتفلسفي. تتفلسف كيف كل حدا. خلص عم عم تتفلسف. تنصحنا نوقف مع ناصيف، اكيد رح ما نوقف بديش مع حدا يحكي لي يعني انا ما حدا بصراحة. باسل ومحمد تركوه. ما تركت حدا، انا ما تركت حدا. نعم خلاص رامي تعال انزل لي هون. إيه. رحمي كمان عم كلمة بكسر بستفزك راسك. أنا، قاعد ولا كلمة تحكي خلاص. والله اصلا هو شاف لحاله. ليك يا رامي ويا شكري. نعم. ليك يا رامي ويا شكري. بعدين نصيب بيعرف بصراحة، بيعرف انه جنبه. الله حي ابو الياس. الله يخليكم. انا جنب اثنين. فطسني من الضحك زينة. زينة انت ما اجيتي. بعدي المسافة خليك. والله منظر فوت نام لما نتوف، روح روح ورامي تعبان. ماسكه من ايديها. ختيار ختيار هيك خليهم لا يا رامي، لا يا شكري. هالمرة مرقت. مرقت لانه اثنين علي. بس المرة الثانية نظبط لك لا نظبط لك شلعه. عمي انا واقف. صح صح. رامي وفضلت واقف بدكم تتحمموا عشان الشهامه يا حبيبي، عشان الشهامه. رانيا فين؟ رانيا فين؟ رانيا كب بالون تسلى. رانيا. okay عشان الشهامه بتاعت المصريين ففضلت واقف مستني لحد ما هو يخلص. يا عمي دقيقة شوي، دقيقة شوي، okay. دقيقة شوي، دقيقة ابو الياس، دقيقة شوي حبيبي، شوف عليك، انا ونصيف. المرة الثانية دقيقة يا إذا ما زلمة، دقيقة. بلزك بالمسبح أنت وياه أنا ما بكون اسمي ناصيف. خلص لعيونك ابو الياس. دقيقة. لعيونك. طيب، ماشي. ظبط لك جماعة ولو تنزلكم نزلتني بثيابكم بالمسبح. ولو نصيف ولو ما نزلتليش من دلوقتي ناس لحد ما أخرج تشلحهم من الأكاديمي المايك هقول وناس لك يا دلال. ولا مش خلاص نصيف نصيف. أنا ضحكتني وأنا بقول لما لك، قلت ولو لك عرفت قومي تنزلني، okay. لو عرفت تنزلني okay. اسمعني للاخر، لو عرفت تنزلني خلاص، لو انت عرفت تنزلني ايه اسمع، بدناش ننزله، ما بدنا. لو عرفت، لو ما عرفتش خلاص من دلوقتي لحد ما نخرج دقيقة، من دقيقة الأكاديمي شوي، هقول لك انطوانيت. دقيقة شوي، دقيقة شوي، دقيقة شوي، okay. دقيقة شوي. مرة ثانية، يا نصيف، اعتبر حالك نصيف، أنت بالمايك. دقيقة، دقيقة، دقيقة شوي، دقيقة شوي. تكرم عينك حبيبي دقيقة شوي. لا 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 لا، دقيقة شوي خلص. حبيبي كان غيرك اشطر. فهمني فهمني. 24 سنة ما حدش عارف شكري. يعملها في حياته. لا لا بنعملها. ماشي بعملها. ماشي، ما حدش عارف يعملها في حياته. بعملها وما تستفزني. حنشوف يا نصيف. ما حد يستفزني. يلا لا بنعملها. اسمع اسمع، ما حد يتحدانا، ما حد يتحدانا. بعد ال prime انت بالمسبح. لما نشوف الاسبوع اللي بعد ال prime بالثياب بالمسبح. الباقي اصلا، الباقي ضروري شكري بالمسبح. لحظة بس، شو التحدي؟ شو بدكم تعملوا؟ شكري راح ينزت في المسبح بثيابه، كيف ما بعرف. تمام. وكمان كلمة هلا بزتها في المسبح، ولا كلمة تحكي. ولا غيرك انت يا محمد يا رمضان، وكان غيرك انت نصيب اشطر بكتير يا سيدي. خلص في ناس قدمت 3 مرات ما عرفوش. بنشوف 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 بنشوف. يلا وريني اللي فيكم بيعمل هيك اخره. هات اشهد يا اكاديمي ان اللي بيعمل هيك فيكم بيكون له جايزة من عندي. عم يتحدى. بتحداكم انتوا الاثنين. انا دخلت حالة الحرب. طيب شباب، محمد بوليو شو شغله بكره عشية رح prime. مش اليوم، مش اليوم، مش اليوم، مش اليوم، مش اليوم، بس دقيقة شوي. بكره عشية اعملوا سحب. انا دقيقة شوي، انا بيهمني، انا بيهمني اعمل حرب مائية غير قصة المسبح. شكرا راح تنجب في المسبح مش عارف كيف. ماشي، سيبوا شوي، راح تنحط في المسبح. شكري خلص راح تنحط في المسبح. كمان كلمة وحياة امي بكسر الدنيا على راسك، ولا كلمة. شوف لو اخرك هنا وحياة عيونك ما اعملها بتشوف. بس بس صوتك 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 صوتك. معي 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 هيك ابو علي، ما راح تنام بقى. معي معي احكي معي. انا حكي مو معك، معك ما راح تنام. شكري خلاص، شكري خلاص. تكرم عينك انت الثاني. عمل شو كمان؟ وانت الثالث. عجبني فعلا. خلاص هلا غير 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 غير. حخلي حوريك. اعطينا المايك، اعطينا المايك لهون. اسمع علي حبيبي، شوف علي. غير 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 قصة المسبح. غير عم بحكي، عم بحكي، عم بحكي يا ولد. هي هول عم بحكي الاصوات. عم بحكي، عم بحكي، عم بحكي. رح خليك تعملهم. بضربه هلا. عم بحكي يا زلمة. رح خليك قدام الكاميرا. بالمي. عم بحكي.